ترشحت عام للالعاب الاولمبيه، الترشح معناها كان في اللحظات الاخيرة بما انه كنا بالنسبة للاختصاص نتاعي ما كانش فما مدرب حتى الشهر 3 معناها في 2016. يعني جا المدرب في 2016 في شهر 3، كملت بقيت presque شهر ونص مع المدرب، مشينا لعبنا الحد معناها حققنا الحد الادنى للمشاركة الالعاب الاولمبيه. كملنا ال préparation نتاعنا 2 mois، معناها 2 mois قبل الالعاب الاولمبيه. مشينا شاركنا في الالعاب الاولمبيه. Bon، للاسف تعرضت لاصابة في الكيلومتر 36 ما خلتنيش نكمل معناها السباق للاخر. Bon، ان شاء الله السنة نعوضوها في بطوله العالم، بما اني زاد مترشح السنة لبطولة العالم لندن ان شاء الله في نفس الاختصاص 42 كيلومتر ماراثون. ان شاء الله السنة تكون النتائج خير، وان شاء الله نكونوا خير معناها من عام ناول ومن العوامل اللي فاتوا الكل.